هنتجمد وهندخل الفريزر. إنذار أخير من الأرصاد ببرودة شديدة ستضرب مصر غدا مع تعطيل الدراسة في هذه المحافظة. تشهد البلاد في هذه الفترة والغير مسبوقة منذ سنوات حالة من الطقس السيء، فقد شهدت معظم محافظات الجمهورية نزولا كبيرا في درجات الحرارة، بينما شهدت معظم المحافظات ولأول مرة منذ سنوات تساقط الثلوج، حيث كست الثلوج محافظة الإسكندرية، بينما تتساقط الثلوج على بعض محافظات الجمهورية بكميات بسيطة. وينبه مركز الأرصاد الجوية على المواطنين ارتداء الملابس الثقيلة للخروج من موجة البرد التي تمر بها البلاد على خير، وعدم المشي بجانب أعمدة الإنارة. وقد أعلن اللواء محمد الشريف محافظ الإسكندرية تعطيل الدراسة والعمل غدا الأربعاء 26 يناير، وذلك بجميع المصالح والجهات التنفيذية التابعة لها، وكذلك الأمر بالنسبة للمدارس والمعاهد الأزهرية نظرا للحالة الجوية التي تمر بها المحافظة بعد توقعات الهيئة العامة للأرصاد الجوية بطقس سيء. ووفق البيان الذي أصدره محافظ الإسكندرية فإنه يستثنى من الأجازة المراحل الجامعية التي تؤدي الامتحانات خلال هذه الفترة والمسؤولين عنها، وكذلك الأمر بالنسبة للمرافق الحيوية. وقد أوضح محافظ الإسكندرية إلى أن ذلك يأتي ضمن إطار المحافظة في الحرص على تسهيل الحالة المرورية وإتاحة الفرصة للأجهزة المعنية باتخاذ جميع التدابير اللازمة للتعامل مع موجة الطقس الذي تشهده المحافظة، كما تم التأكد على استثناء أطقم العمل والنبطشية وغرف العمليات وفق الاحتياجات التي يتم تحديدها. وقد أصدر تعليماته بتشكيل غرفة عمليات بكل إدارة تعليمية بعموم المحافظة يترأسها مدير عام الإدارة لمتابعة سير الامتحانات واتخاذ كافة الإجراءات وموافاة غرفة عمليات المديرية بكل ما هو جديد.